أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. 10 बजे से यार थोड़ा अच्छा समय था. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. ما شاء الله سبحان الله. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. سبحان الله.
أإله مع الله قليلا ما تذكرون أحسنت وزكي أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون سبحان الله पढ़ते रहो हजरत ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون ما شاء الله أإله مع الله تعالى الله عما يشركون صدق الله العظيم جزاك الله ما شاء الله अल्लाह ताला आपकी आवाज़ में और ही बरकत अता फरमाए। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.